بارق، سعال ما عم بيوقف. سعال الجاف، السعال الجاف سببه غالبا تحسسي، يعني يا اما يكون من الانف، عندك تحسس انفي وبنزل للحلق والبلعوم وسبب لك سعال بلعومي حنجري، او سعال من القصبات وهذا ما يشابه الربو. قد يترافق مع ضيق نفس وصفير أزيز، هذا صار اسمه ربو. أما إذا كان بس سعال فهذا سعال تحسسي قصبي. وخاصة هلا فترة مثلا بجوز فترة تحسس من البرد أو ارتجاع من البرد أو المغبار بيكون غالبا يعني. هذا سبب. وسبب ممكن يكون سعال كمان بعد ما إصابة بالإنفلونزا أو رشح، بيبدأ بشكل الحرارة وسعال ورشح ووجع حلق وآلام عضلية، بعدين بيستمر بيخف، بتروح بينزل حرارة، بعدين بيستمر سعال، وهذا بياخد له أسبوع أسبوعين، وبعدين بتحسن لحاله. ممكن واحد ياخد مهدئ للسعال، ديكستروميثورفان، ومضاد للحساسية لوراتيدين يعني. فحسب السبب يعني. إذا في سعال، إذا فيه بلغم وبلغم أصفر أو أخضر، صار في التهاب، ده مضاد حيوي. فوضح لي أكثر إذا كان شكايتك.